وبهذه المناسبة أهيب بالمغاربة لمواصلة التحدي بقيم الأخوة والتضامن وحسن الجوار التي تربطنا بأشقائنا الجزائريين. الدرك الملكي قال شنو هي المتطلبات ديالك على هذا التسليم اللي هي انا ما كنرضاش نسمع شي حاجة ونبقى ساكت عليها. كيف ما كيجيونا ميساجات هادفة وقاذفه من الجزائر، كيشتمونا بملك الشواد، ملك كذا، ملك السكيريه. زيادة على ذلك كينعتونا الملك محمد شيشي كذا، تزوج بابا زعباره الزوجة ديالو كذا. حنا هادشي ما عارفيناش. كيقولوا لنا باللي نتوما باعكم الملك ديالكم اسرائيل، نتوما مطبعين، نتوما صهاينة الى اخره. كنبغي انا نهضر على حقي، كنبغي نهضر بواحد النظام وواحد السياسة ديالي، يقمعوني. هذا علاش انا بغيت نبدل ال VIP ديالي كاع في مره، باغي نخرج من المغرب في مره، باغي فعلا انا كنطلب من الملك يعني اسقاط الجنسيه.